بعد ما عرفنا مفهوم وتطور نظم معلومات الجغرافية بأول فيديوهين، وعرفنا فوائد ومجالات عمل نظم معلومات الجغرافية بالفيديو الماضي. بهذا الفيديو رح نعرف مكونات الجي اس ورح نتعمق بكل جزئية، وكل معتاد رح نبدأ محتويات الفيديو. أول شي رح نبدأ بفكرة الجي اس كنظام نحدد مراحله. بعدها رح نبدأ بمكونات نظم معلومات الجغرافية اللي بتمثل المدخلات، وهاي الجزئية رح نحكي عن أنواع البيانات الجغرافية. رح نقدر نقسمها بين البيانات الوصفية اللي هي attribute data أو البيانات المكانية اللي هي location data. كمان رح نقدر نميز بين هالنوعين من البيانات وبين ما يسمى بالميتا داتا اللي هي البيانات عن البيانات. وبعدها رح نحكي مرحلة المعالجة للبيانات كمرحلة ثانية من مراحل النظام، وبعدها رح نحكي عن مرحلة المخرجات، وآخر شي رح نوزع كل شي رح نذكره بالفيديو ضمن مخطط جي اس كنظام. يلا نبدأ. نبدأ مع فكرة نظم معلومات الجغرافية كنظام. مثل أي نظام، نظم معلومات الجغرافية بتتكون من 3 مراحل، تبدأ بالمدخلات وبعدها المعالجة أو العمليات، وآخر شي بتكون عن المخرجات. أول مرحلة هي المدخلات أو الانبوت، وهي المرحلة اللي بكون عندنا البيانات بشكلها الخام، يعني ما بنقدر نستفيد منها بشكلها الحالي. بكون عندنا مجموعة من المعدات والأدوات، وعملية الجمع ما بينهم تنقلنا للمرحلة التالية اللي هي المعالجة أو العمليات البروسيسنج أو الميثود، وهي الخطوات اللي راح يتم فيها العمل على محتويات المرحلة الأولى اللي هي المدخلات، وطرق تنظيم والتحليل والدراسة للمدخلات. ولما تتم هاي المرحلة بطريقة صحيحة نوصل بعدها بالمرحلة الثالثة هي المخرجات أو الأوتبوت. وهون بكون عندنا نتاج تفاعل المرحلة الثانية اللي هي البروسيسنج مع المرحلة الأولى اللي هي الانبوت. وبالجي اس بكون عندنا المخرجات أي شكل من أشكال المعلومات اللي هي عبارة عن البيانات من المرحلة الأولى مع المعالجة اللي طرأت عليها. يعني نقدر نحكي إن المعلومات هي عبارة عن بيانات المعالجة، وهي اللي بتعطينا نتاج النظام والعمل والتخطيط. وأي خلل داخل النظام بيظهر عندنا بمخرجاته. وقتها وبحال كان عندنا خلل نستخدم التغذية الراجعة أو الفيدباك، هون نقدر نعتبرها المرحلة الرابعة، وهي عبارة عن نتائج الاختبار المخرجات للتحقق من مدى صحة النظام ومعلوماته. وبحال كان عندنا خلل بنعيد العمل مع معالجة هذا الخلل حتى نوصل لمخرج نهائي أفضل، بحيث بيتم تعديل على المدخلات أو العمليات لنحصل على مخرجات جديدة بفعالية أكبر. هسه رح نبدأ بمكونات نظم المعلومات الجغرافية، ونبدأ بأول مكون اللي هو البيانات أو الداتا. رح نتبين أنواع البيانات كمان شوي. بالنسبة للبيانات هي أولى المدخلات للنظام، هي عبارة عن أي معلومة أو رقم أو موقع بتكون بشكل رقمي أو بشكل قابل للتحويل لشكل رقمي للتعامل معها على الكمبيوتر. لأنه الجي اس مثل ما ذكرنا قبل هو عبارة عن نظام رقمي وبتعامل مع أدوات وبيانات رقمية، بس هذا ما بيعني إنه ما بنقدر نستفيد من الخرائط الورقية أو البيانات الموجودة على الورق ما يسمى الهارد كوبي، لأنه بكل سهولة بنقدر نحول الخريطة الورقية لصورة رقمية باستخدام الماسح الضوئي السكانر، أو حتى باستخدام كاميرات الموبايل مثل ما راح نشوف في فيديو ثاني. وبالنسبة للبيانات مثل الإحصاءات نقدر نستفيد منها من خلال نقل البيانات الواردة فيها إلى الجدول باستخدام الإكسل أو الأكسس. وهون راح ننتقل لأنواع البيانات الجغرافية. أول شيء عندنا البيانات الوصفية اللي هي الاتريبيوت داتا، وهي عبارة عن الأرقام أو الكلمات أو الرسوم البيانية أو أي شكل من البيانات الغير مرسومة، وهي من اسمها عبارة عن وصف أو توضيح لظاهرة مرسومة أو بدنا نرسمها. وقوة الجي اس تظهر من قدرته على ربط هاي المعلومات الوصفية بالمواقع. وهون راح ننتقل للنوع الثاني من البيانات، وهو البيانات الموقعية أو اللوكيشن داتا. وهاي البيانات هي عبارة عن رسم المواقع والظواهر واللي فيها بتربط المعلومات الوصفية. وهاي البيانات تقسم لنوعين بناء على طريقة التمثيل، الأولى الخطية أو المتجهات المعروفة باسم الفيكتور، والنوع الثاني الخلوي المعروف باسم راستر. والفرق بطريقة رسم الظواهر، بطريقة الفيكتور بتستخدم النقطة أو الخط أو المساحة اللي هي المطلعات، وطريقة الراستر بتستخدم البكسل أو الخلايا. رح نفهم مزايا وعيوب كل طريقة ومتى نستعمل كل طريقة بالفيديو القادم بإذن الله. بالنسبة للمكون الثاني للجي اس اللي هو المعدات أو الهاردويرز، وهي اللي بتمثل الأدوات المادية المستخدمة داخل النظام، سواء أجهزة كمبيوتر أو موبايل أو أجهزة جي بي اس أو أي شيء محسوس واستخدمناه داخل النظام. بالنسبة للمكون الثالث البرمجيات، وهي الأدوات الغير محسوسة المستخدمة داخل النظام،
فهي بتمثل بيئات العمل المختلفة، متوفر عندنا كثير برمجيات، منها المجاني ومنها المدفوع، ومنها المستخدم بتحليل وتصنيف الصور الجوية والمرئيات الفضائية، ومنها المستخدم برسم الخرائط والتحليل، ومنها المستخدم بتنظيم قواعد البيانات، ومنها اللي بيشمل أكثر من وظيفة بنفس الوقت. من أمثلة البرمجيات مثل الارك جي اس أو الكيو جي اس. المكون الرابع اللي هو الأشخاص أو البيبل، وهم الأشخاص اللي على دراية بكيفية العمل على البرمجيات باستخدام المعدات، تنظيم البيانات وتحليلها وطرق جمعها وتنظيمها للوصول لهدف مراد من النظام. هون رح ننتقل للمكون الخامس من مكونات نظم المعلومات الجغرافية، وبنفس الوقت بنعتبره المرحلة الثانية من مراحل النظام، وهي العمليات أو البروسيسنج. وهي عبارة عن عمليات التخزين والتحليل والتنظيم والتصنيف، وكل خطوة بنقوم فيها الربط ما بين المدخلات ومعالجتها لحتى نوصل للمخرج من النظام. مخرجات نظام المعلومات الجغرافية كثيرة، أبرزها صنع الخرائط، تحديد المواقع، إنهاء المهام، اتخاذ القرارات، وحل المشاكل وعمل الإحصاءات. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أنا محمود المؤمن، هذا كان موضوع الفيديو. سلام.